مساء الخير. شو؟ قدرت تعرف شي؟ أبداً. شفت كل التحقيق، بس كل الشغيلة أثبتت إنه كوستيا كل الوقت كان بالبولينج، فما استفدت شي. قهوة لو سمحت. تكرم عينك. طيب، كل موظفين الشركة تحقق معه؟ والعالم يلي بتشتغل كمان. بالبولينج؟ والمصور؟ أي مصور؟ المصور يلي كان عم يصور الحفلة. هاد المصور كان عم يصورنا كلنا لدرجة مزعجة. تفضل. شو عم تساوي؟ طولي بالك. طلعي هون. من مكان الحادثة للبولينج 15 دقيقة صح؟ أها. معناها كان بيلزمه 40 دقيقة ليعمل كل شي ويرجع مكانه. ايه، وبكل بساطة ممكن ما لاحظوا غيابه، خاصة إنه سهرة والكل ملتهي. ايه معك حق. إذا كوستيا ترك الحفلة وراح لمكان فلازم يبين هالشي بالصور. أكيد. طيب نحن لازم نرجع نشوف الصور وندور حسب التوقيت. فيكي تجيبي لي عنوان المصور؟ ايه ليش لا؟ هو معي. شكراً إليك. منيح لحقتني لأنه كنت بدي سكر، فطفت الإضاءة وهلأ بدي شعلها من جديد. مو مشكلة، خد راحتك، معي وقت. تفضل عود لأني بدي ظبط الإضاءة عليك. أي أكيد. تفضل. أوه، فاجأتني. قل لي لو سمحت، حضرتك بتحتفظ بالصور القديمة؟ ارتاح لو سمحت. ايه عفواً. ل5 سنين أحياناً العالم بتضيعهم وبعدها بيطلبوا نسخ وبيصير حقهم مصاري. طيب بتتذكر كنت المصور بحفلة لشركة القمة السنة الماضية؟ خليك قاعد إذا بتريد. آسف تفضل. قلت لي القمة ايه بالبولينج انعملت. بالبولينج. صورت الحفلة مزبوط. أنا لازميني كل الصور تبع هالحفلة، في مجال؟ الكل؟ ايه الكل. صورت كتير بهالحفلة. بدي الكل وبدفع لك قد ما بدك. بعد ما طلعت الحلقة الناس كتير حبوها. شفتي يا حضرتك؟ ايه، بصراحة عجبتني. معناته إذا منكمل بيكون كتير منيح، ما؟ بتوقع إنه الأهالي رح ينبسطوا كتير إذا كملنا سوا بهالبرنامج. ممتاز. طيب يا ترى بقدر أرجع أحكي شوي مع الأطفال؟ في الصيف تشرق الشمس وتضيء. في الصيف الأطفال سعيدون جداً. في الصيف نحب أن نلعب. أنا أحب الصيف جداً وأمرح به. برافو، حلو كتير. أنت عن جد شطورة. بس هلأ ناديلي للطفلة اللي بعدك اسمها ليزا. ماشي. وقفوا هون يا حلوين. ليزا صار دورك. أنسى رح أقعد هون. ماما حبيبتي، اشتقت لك كتير. حبيبتي أنا قلت لك ما بقى تلعب معه ولا تقرب عليه. شفت شو عمل فيك؟ ليك تيابك، أنا زلت منك. ايه مدام، أنا شيكت عليه، رح جيب حدا يصلحه بعد ما يخلص أنا ما الدرس. حكيت معه. ولا أنا ما يهمك. عم بقدر درسه لابني. اعتبريه كتير تصلح. صعب اللغات. وابني كمان ما بعرف ليش عم يدرسوه فرنسي. أنا برأيي الإنجليزي أهم بكتير منه. بعتذر منكم مدام، سمعت حديثكم بالصدفة. أنا كمان بدي أبعت بنتي على دروس لغات. وين بتروحوا؟ مدرسة اللغات الأجنبية لوري. بعيدة عن الروضة يعني؟ لا قريبة، نحن كمان رايحين لهنيك. عن جد؟ منوصلك إيه. بطريقنا. شكراً كتير تعال. لكم. تعال شكراً. ماما. اعتبريها اليوم يلا بتكون تعال. اتصلحت. سيد ميخائيل، نحن ضبينا الأغراض الشخصية، لسه بدكم أي شيء غيرهم؟ ايه نسيت اقول لك كمان، ضبي لي كل صورنا الشخصية والألبومات القديمة، غلفيهم منيح واكتبي عليهم لو سمحت. حاضر يا بيك. بشوفك المساء.
شكرا كتير. شو أعمل بدونك؟ حاسك إلك يومين مو على بعضك. ما في شي، بس ما عم نام منيح. بس ارتاح شوي برجع أحسن من الأول. يلا حياتي، تأخرت على شغلك. بشوفك المساء. باي. شو في ميخائيل؟ دقوا لي من الروضة وخبروني ليزا ضايعة. شو؟ معناتها لازم نروح لهنيك فوراً. الشرطة طلبت صورة لليزا ووراءها كمان. أنا رايحة أجيبهم. ليزا، لازم نغير لك شو ثياب. ماما؟ يعني نحن رح نلعب غميضة؟ ايه، جدو رح يدور علينا. ليكن كان لازم بعد 3 أيام نكون بلندن. ما كان لازم ابعتها على الروضة. اهدى وروق شوي. بجوز راحت لشي مكان، أو بس تخبت. هي بتحب هي اللعبة كتير. بلكي لأنها أخذتها. ولك شو عم تعمل؟ رجع لورا شبك. لبسي هاد كمان. ما بدي ألبسه، الأزرق للصبيان ماما. ضروري تلبسيه حبيبتي. وفي هذا كمان. يلا البسي. ما عم قادر افتحه بنوب. وأنا رح ألبس هاد. لازم نتخبى منيح مشان ما يلاقونا، صح؟ ليكي هاد اسمه تمويه. يلا نروح. لك يلا. ما عم يفتح. فتح. شبكون شاهد. مين انتو؟ بلا احترام. بسرعة. شو هالإزعاج يا ربي؟ شو بكون؟ مين انتو؟ شو بدكن مني؟ وينها بنتك؟ شو؟ احكي، بنتك وينها؟ بس أنا ما بعرف مين انتو. ايمتى شفتيها آخر مرة؟ امبارح، بس ما بعرف وينها هلأ. يمكن تكون راحت تتمشى. قلت لك ما شفتها من امبارح لأني كنت بالشغل. جيت الصبح بعدين نمت دغري وما شفتها. شو بتكون من بنتي وليش عم تسأل عنها؟ شو عملت يا لينا؟ ما في شيء، ما لقيت البنت ولا يلينا. شو بدنا نعمل؟ شو بدنا نعمل؟ اسمع لقلك، اترك لها مراقبة تحت البيت وبسرعة ارجع على الفيلا.
لحظة شوي، شو هي اللي معك؟ ورجيني إياها بإرادتك، وإلا رح آخذها بالقوة. اسمع، لقينا شي تاركة ملاحظة لأمها. ماما سامحيني، ما عندي طريقة تانية، لهيك أنا رح أخذ فيزا وروح على براكو بفيسك. لا تخافي، بحاكيكي بس تهدى الأمور. معناتها خليكن عم تراقبوا الأم. الباص رح يمشي لو هلا. سمحت. وقفي حبيبتي. بس جزيلة على أول رحلة. يعطيكي العافية. لو سمحتي أعطيني 3 بطاقات على براكو بفيسك، وعلى أقرب رحلة بطاقتين للكبار وواحدة للصغير. أعطيني شهادة الميلاد. لحظة، نسيانتا. شهادة الميلاد مع جوزي وهو برا عم يحكي مع رفيقه. ممكن ورجيكي إياها صورة على الموبايل؟ لأنه مستعجلة شوي، وبصراحة ما بدي أترك الصغير هون لحاله. رح أحجز له، بس لما تنزلي رح يرجعوا يطلقوها. مو مشكلة، أنا رح ورجيهم الأصلية. تفضل. شكراً إلك، عذبتك معي، شكراً. وهلأ رح أطفي. ما تقلق، أنا بعت الشباب على كل مراكز الحجوزات، باصات، بولمانات، قطارات، حتى الطيران كمان. وبس تقطع بطاقة أكيد فوراً رح يلقطوها. بس ليش براكو بفيسك؟ هي من هي المنطقة. عم تفاجئني بغبائها. شو صار؟ كتير منيح، عرفوا وين حجزت. قطار موسكو نوفو كوزنيتسك طالع بعد ساعة ومنلحق نلقطهم. بدي إياك أنت تشرف على كل شي بنفسك، تصرف. ماشي. حبيبي، بدي أحكي معك بشي كتير ضروري. أريانا مو هلأ. مانك شايفة حالتي؟ رح جن، ما بقدر أقعد أنطر هيك. أنا لازم روح فوراً نشوف شو عم يصير بنفسي. ألو. مرحبا، هي أنا. ضروري شوفك اليوم، بدي ورجيك شي مهم. وأنا كمان عندي أخبار مهمة. يلا بشوفك بعد ساعة بنفس المكان. ماشي. مرحبا ابني، كيفك؟ بعتذر منك ألو. جيت بلا ما خبرك. نحكي بعدين. بس ما في حدا غيرك ممكن إنه يساعدني. تفضلي. إلى ركاب قطار موسكو نوفوكوزنيتسك، الانطلاق بعد 5 دقائق. الرجاء في مكان التوجه فاضي إليه. بالباجاج. عم ندور على راكبة معاها طفلة عمرها 4 سنين، هي بتكون خاطفتها. ما في أطفال بالقطار بنوب. الانطلاق بعد 5 دقائق. انزلوا، الرجاء التوجه القطار رح يمشي هلأ. ايه قلت لك. شو اختفت يعني؟ يا روح قلبي انتي. دخيل هالوش ما أحلى. كتبت إنها رايحة على براكو إيه بفيسك. براكو بفيسك، بس ما عم بفهم بنوب.
شو بدها تعمل هنيك؟ أنا بعت البيت، ما لها مكان تبقى فيه. طيب تتذكري كيف كنتي تسافري مع يلينا على زاريتش؟ زاريتش؟ ايه إيه أكيد بتذكر. كنا نروح لهنيك لتشوف البطات. بس شو دخل زاريتش هلأ؟ ما في شي، فضول بس. اهدي حبيبتي اهدي، رح نوصل. ماما أنا تعبت. تاكسي. لسه مطولين؟ تعالي معي خلاص. تاكسي. لو سمحت ممكن تساعدني؟ تفضل. ما ضل معي مصاري بدي اروح على بيتي. شوف هاي مع طفل، خلينا نشوف. انا كثير خجلان منك بس صدقني هي الحقيقة. مرحبا عمو، شو اسمك؟ مالي حامل كاش. بعتذر منك مدام، بدي اطلب منك طلب وكثير خجلان. ما معي مصاري لاوصل على بيتي، بتقدري تساعديني؟ لا تفكريني شحاد، انا اجيت لهون لدور على شغل وخلصوا كل مصاريي ما بين اكل وشرب ومواصلات. قلي اسمك لشوف. يورا. بتعرف شو يورا؟ لا تواخذينا، بنعتذر منك. عمل حالك جوزي وبحجز لك بطاقة فورا. شو؟ طلع على هي. مكتوب هون بنت عمرها 4 سنين وهاد صبي، وفوقها مع زوجها كمان. يلا لو سمحتي احجزي لي مقعدين. بدك شي كمان؟ لا شكرا إلك. تفضلي. الو، وينك انت؟ ناطرتك. ما رح اقدر اليوم. كيف يعني؟ بس انا قلت لك في شي ضروري. قولي لي شو هالشي الضروري؟ ما بقدر اقول لك على التليفون. ماشي، امتى رح تقدر؟ لسه ما بعرف، كتير مشغول، بس اكيد لا اليوم ولا بكره. بخاف ما اقدر استنى كل هالوقت. اريانا انا عن جد صار معي شي ضروري وما رح اقدر اشوفك. شو هالحظ؟ هاتي ايدك. خليني امشي معكم شوي. شكرا كثير إلك. شو هالحكي؟ انا اللي بتشكرك لانك ساعدتيني، لولاكي ما كنت عرفان شو بدي اعمل. صحيح بتعرفي شو؟ تعالي لعنا، عنا ريشكا اختي بتأجر غرف هونيك. لا شكرا إلك، نحن جايين على زاريتش. أنا عشت هون لما كنت صغيرة مع أمي، وفي أماكن حلوة بدي ورجيها لبنتي. ماشي على راحتك. بتمنى لك التوفيق، وأهم شيء لبقى تشرب. يلا يا عمري قولي باي لعمو. باي عمو. باي حبيبتي. يلا عن إذنك. تعبتي؟ ايه كتير. اصبري بس شوي، عن قريب كتير رح ننام. مشغول هلأ. أوه وقعتيها؟ برافو عليكي، هاتي ورجيني. ما حذرت هالمرة. مفكر حالك كتير ذكي، عم تهددني بستاس؟ أنا عندي وراء المواد. انتي عن شو عم تحكي؟ أي مواد؟ فهمان علي كتير منيح. ما رح أسمح لك تسيطر على الشركة بنوم. هالشركة لميخائيل ورح تبقى لإله، وما بتفرق معي شو بدك تقله عني. انتي عم تهدديني؟ تعرفي في واحد قبلك عملها، وقع من على السطح. شو رأيك؟ حابة توقعي وراه؟ الرجاء ترك رسالة بعد سماع الصافرة. بافل دق لي بس تقدر، ضروري كتير. كوستي اعترف لي، يلينا ما قتلت ستاس. حاكيني اوكي؟ عفوا لو سمحتوا، في حدا هون؟ ايه خلص فهمت، رح حاول حاكيها. عفوا لو سمحتي. ماشي اتفقنا، أنا بحاكيكي.
مساء الخير. شو بدك بهالليل؟ بعتذر لأني إجيت بهالوقت، بس حضرتك عم تأجري غراف؟ مع أولاد ما بأجر. بس بنتي كتير هادية، صدقيني ما رح تزعجك. لو سمحتي. أنت ما عم تسمعيني يعني؟ ما بأجر حدا مع أولاد. لو سمحتي وين بدي روح بهالليل؟ بوعدك بس الليلة، لأنه ما عندي مكان رحله. تعي حبيبتي. ماما أنا كتير تعبت، بدي نام بقى. ماما تحملي حبيبتي، إلا ما نلاقي أنا كتير مكان. تعبت نعسانة. إيه وقفي شوي. تعالي يلا تعي رح أجرك، بس بدك تفهمي شغلة علي. من أول ملاحظة بتطلعي، ما بدي وجع راس. ماشي، شكراً إلك. أهلا بكم في نشرة الأخبار المسائية. وبعدين بقى طلعت روحي من هالحالة، اجيت سويت الأكل وهلا عم بمسح الأرض وأنت عم تتزهرم هالسم هون. وبعدين بقى؟ شو بعدين؟ ارفع رجلك، قرفني لا تبلشي حياتي. مثل العادة. شلون ما بدي بلش؟ مو شايف شو عم تعمل فيني؟ ولك رح تجلطني، لك 100 شغلة بهالبيت منزوعة ما بتقدر تصلحهم، روح اشتغل وجيب مصاري، بس انت مانك غير هالسم الهاري بس. الله يموتني لا اسكتي شوي. شو يعني اسكتي؟ سمعينا. شعرها أشقر غامق ولون عينيها أزرق، ترتدي معطفا زهري اللون وتنورة من الجنس. خطفت الطفلة من قبل المحكومة السابقة يلينا باكروفيسكيا، وغالبا تم أخذ هذه الطفلة إلى إحدى خلاص البلدات خرسي. الريفية. شو يعني؟ لك خرسي هز. جميع المواطنين عند رؤية هذه الطفلة والخاطفة يلينا إخبار السلطات المحلية أو الاتصال على الأرقام الظاهرة أسفل الشاشة مع مكافأة شو مادية يعني؟ لقاء المساعدة. لك شو عم كان يصير هذا معه؟ خبرنا اسكتي، العاجل. جيبي لي والآن التليفون بسرعة. أعزائي يجيبه؟ عم بقول لك جيبي التليفون. نعود لنكمل النشرة ونبقى الآن مع الأخبار الاقتصادية. تفتتح شركة بوشكين معرضها الجديد. ماما أنا عجبني هالمكان وكتير حبيته. كنت تجي لهون دائما؟ أنا كنت أجي مع أمي لما كنت بنت صغيرة مثلك. هلأ نحن هون رح نعيش؟ لا، هلأ رح نعيش ببيت مؤقت، وبوعدك بعدها رح يكون في عنا بيت حقيقي. طيب قليلي نحن ليش ما بنقدر نروح على بيتنا الحقيقي من هلأ؟ ما بنقدر نروح لأنه أول شي لازم نلاقي، وبعدها لازم نظبطه ونعمله حلو مشان يقدروا ألعابك الحلوين يعيشوا فيه وهن مبسوطين. بس هلأ رح نعيش هون، المهم هلأ إنه نكون مع بعضنا. ماما بدي أسألك سؤال، في سمكات عايشين بهذا النهر؟ أكيد حبيبتي، ليكن عم يلينا. يخبرني. ماما مينها؟ مرحبا. أهلين. شو عم تساوي بافل؟ كيف عرفت إني هون؟ ما بيهم، أنا أجيت لساعدك. شكراً إلك، أنا عن جد كتير ممنونتك، بس الأحسن تروح. كيف يعني؟ يلينا أنت شو عم تخبصي؟ حلك تتعلمي ما تتصرفي من راسك، وقفي واسمعيني شوي. قضيت حياتي عم بسمع للكل، قلي شو استفدت؟ هيك الحكي. طيب هربتي هلا، شو يلي تغير؟ عم تدمري حياتك. أنا عم دمرها؟ ايه عم تدمريها؟ بتوقع إنه ما ضل أسوأ من هيك. ما بعرف قديش بقيان لي وقت لعيش مع بنتي، لهيك لا تضيع لي إياه لو سمحت. أنا عرفت إنه كوستيا اختفى من الحفلة لمدة ساعة تقريباً، عم تسمعيني؟ وكوستيا إله علاقة بموت ستاس، بترجاكي فهمي علي. إذا كان هو فعلاً منقدر نثبت هالشي، لهيك عندك فرصة حقيقية لتاخدي ليزا بطريقة قانونية. بس إذا ما رجعتي رح تدمري كل شي. طيب وإذا ما قدرنا نثبت هالشي؟ منكون على قليلة جربنا. أنا كتير مبسوطة لأنك إجيت. هلأ منروح على موسكو،
وأنا بحكي مع بيرشنيف، ماشي؟ شو بدنا نعمل هلا؟ اهدي شوي، هدول خليكي هون. ليكني لك لاقوها، واخيرا لاقوها. ليزا رح ترجع لهون. ما بتتخيلي قديش كنت مرعوب ما ترجع. اخيرا هالكابوس رح ينتهي. كتير منيح. كان بدك تقولي لي شيء. احكي أريانا، ليش ساكتة؟ شو صاير معك؟ ما بعرف كيف بدي بلش. يلينا بحياتها ما خانته لستاس. هي أم منيحة، أحسن من أي حدا بعرفه. كل شي كانت عم تقوله عنا المربية كان كذب. شو عرفك أنت؟ لأنه أنا يلي خططت لكل شي. البنت يلي كانت بالصور أنا جبتها ودفعت لها مصاري، وأنا يلي دفعت للمربية ولبوريس ليقول يلي قاله. طيب ليش؟ أنا كان في بيني وبين ستاس علاقة. هو كان بده يطلق يلينا بأي شكل، وما قدر يعمل هالشي قبل ما يستلم الإدارة بالشركة، ومشان ما تزعل منه ويفقد ثقتك فيه. أنت بتعرفي كم حياة دمرتي بعمايلك هاي؟ شايفة يلي وصلنا له؟ أنت معي من شان المصاري كمان؟ ما رح تصدقني لو قلت لك مو مزبوط، لهيك اسمعني للآخر. تفضل، هون حسابات قايلينا يرمينا بالمواد تبع الأبراج. راهن، بتوقع كتير بيهموك. انقلعي من هون، انقلعي وما تورجيني وشك. زلو. لا تضايقوها لماما، جدو قول لهم يتركوها. اهدي حبيبتي، ما تخافي، ما رح يزعجوها. ماما رح تضل معك. لازم نحكي شوي. يلا فوتوا لجوا. شكراً لك. بعرف انك ما خنتي ستاس، وحكي هديك المربية كان كله كذب بكذب. أريانا خبرتك هالحكي؟ ايه هي؟ يعني بفهم إنك تأكدت إني ما قتلته؟ هذا الشيء لسه ما عرفته. كيف يعني؟ ممكن تسمح لي أحكي؟ أنا بعرف كل شيء.
كل الأدلة بتقول إنه يلي قتل ابنك هو كوستيا، وهو كمان سبب الكارثة تبع انهيار البرج. عندك شيء بيثبت كلامك؟ فيك تعتبره إثبات. رح سمعه لحضرتك. أريانا لقت شيء كتير مهم بالنسبة إلنا، وتركت لي هي الرسالة. بافل دق لي بس تقدر، ضروري كتير. كوستي اعترف لي، يلينا ما قتلت ستاس. حاكيني اوكي؟ هذا يلي لقيته. يا ريت شفت هالوراق من قبل. شو هدول؟ تقرير تبع أختي. هلأ صارت واضحة الصورة. ستاس عرف كل شي وصار يهدد كوستيا. شو يلي أكد لك إنه ستاس بيعرف بهذا التقرير؟ بدك تفهمني إنه ابني كان عنده علم بهالجريمة وساكت؟ للأسف إيه. أريانا قالت لي إنه ستاس كان تحت رحمته لكوستيا وكان عم يتحكم فيه، وبعدين فجأة تغير كل شي. غير هيك هو قال لأريانا إنه كوستيا كان وقتها رح يسلموا كل أسهمه قبل ما ينقتل. برأيك ليش لا يعمل هيك؟ شو عم تخبص أنت؟ مستحيل هالشي. مستحيل كوستيا يقتل ستاس. نحن رفقات من 20 سنة. كان أخ إلي وبيعرف ستاس من لما كان صغير. حاسس فيك ومقدر حالتك، بس فكر فيها. كوستيا عنده كل الدوافع لا يعمل هيك شي. ابني كان بيعرف بهالجريمة وساكت. أعز صديق إلي قتل لي ابني. والمرة يلي بحبها كانت بتعرف كل شيء. ومع هيك كانت عم تكذب علي. ما عم بقدر صدق هالشي. ميخائيل شو صار لك؟ ميخائيل أنت منيح؟ حاسس حالي رح أختنق. بافل دق للإسعاف. يلا عم دق. لازم ننقلك على المشفى. ما في داعي هلا، برتاح. قلبك كتير ضعيف، ما بيصير تعمل بحالك هيك. هالمرة مرقت وما صار مضاعفات تانية. لازم ترتاح. حاول لا تتوتر وبعد عن الانفعالات. أي تعصيبة تانية رح تروحك أكيد. ماشي، رح حاول. عليك العافية. شكراً كتير دكتور. مع السلامة. يلينا أعطيني التليفون. اهدى شوي. الدكتور شو قال لك؟ أعطيني التليفون، بدي خبر الشرطة. إذا أريانا معها دليل بدين كوستيا فهي بخطر كبير هلأ. رح نلاقي أريانا ورح نحميها منه. ليزا بتعرف إنه جدها رجال قوي. من بعد إذنك ممكن أمي تبقى معها هالفترة؟ طبعاً رح تبقى. بعد كل شي صار معنا ليزا لازم تبقى مع ستها. لازم نروح بافل. لوين؟ أريانا ممكن تكون بخطر. الظاهر هالقصة ما رح تخلص. ايه بالشهر العاشر، الثلاثة الساعة 12. بشكرك لأنك تفهمت الوضع. مرحبا تانيوشا، كوستيا بمكتبه؟ مانو هون ووقعنا بمشكلة كبيرة. أنا من الصبح عم أجل اجتماعات ومواعيد. طيب وأريانا؟ أريانا كمان ما أجت. عم أتفشكل بحالي، يا ريت لو حدا فيهم عطى خبر. شركة القمة تفضل عم اسمعك. الو، سلافا فوراً بتجمع لي كل الشباب. ما عم ترد على التليفون وما أنا بالبيت. وين بدها تكون يعني؟
مسج من ميخائيل. شو كاتب لك؟ عم يقول أريانا اليوم ما راحت على الشغل بنوب. كتير منيح. ليك أنا لقيت أريانا، هي بالقطار رايحة على ستراف. لحد هلأ بنعرف إنه موبايلها بالقطار. هي أكيد رح تروح لعند قرايبينا هنيك. ألو، عم تسمعني؟ ماشي بنحكي. طيب هلا شو بدنا نعمل؟ ما بعرف. خلينا نروح على البرج. ليش؟ لأنه المكان قريب. يا لينا ليش؟ الشرطة دورت بكل مكان وما لاقوا شيء أبداً، ليش حتى نروح لهنيك يعني؟ ما هي هون المشكلة، لأنه ما لقوا شيء. لساتهم متأكدين إنه أنا القاتلة. يعني ما تغير شيء والبناء واقف ما عم يتعمر. ممكن كتير نلاقي شيء. أي بأمرك. طلعها هنيك، شو عم يعملوا؟ معقول ينط؟ ما رح ينط. رح ينط، اطلع. لا. تعي معي تعي. وين اختفى؟ كأنه تبخر. واقف. لك استنى شوي خلينا نحكي. شو بدك؟ بدي نحكي. ما عندي وقت. ما رح أخرك. بعد. اهدى شوي شبك. في شي مشكلة؟ لا ما في شي، بدنا نحكي بس. ما في شي نحكيه معكم، روحوا من هون. من سنة تقريباً صارت هون جريمة قتل. بجوز تكونوا سمعتوا شيء أو حتى شفتوا شيء. ما شفنا لا جريمة ولا شي غيره. ايه اهدى شوي، ما حدا بيخصنا. عن شو عم تحكي؟ ولا شي. يا لينا يلا امشي. نعتذر. اسمع أندري، إيليا بيسجل كل النطات بالكاميرا يلي معه. ايه ناديلهم، شكلهم لازمهم مساعدة. وقفوا. هاد هو التاريخ، ورجينا. ايه شغلوا يلا. مشي. لقدام، كمان لقدام. اها قربا. وقف. ارجع شوي لورا. كمان كمان. ايه وقفوا. ولا انتبهت؟ فيك تكبرها؟ ايه فيني، هيك أكتر شي. إذا بدك فيني أعطيك نسخة عنه. ورا كل هالبلاوي كوستيا، احكي مع المحامي وخبر الشرطة تمسكه قبل ما يهرب. حاضر. اتركنا لحالنا لو سمحت. أنا كتير ظلمتك. حاولتي تقولي لي بس أنا ما صدقتك. أنا كتير خجلان منك. اللي صار صار.
لا تقاطعيني إذا بتريدي. أنا كنت أطرش وأعمى عم بسمع حالي بس. مع العلم كنتي صادقة معي ولا مرة كذبتي علي. بس أنا دمرت لك حياتك ببساطة. هلأ كل هالأمور مو مهمة. بتمنى تقدري تسامحيني شي يوم. وأنا سامحتك. أعطيني إياه إذا بتريدي. أريانا. أريانا. الو، صباح الخير. بعتذر منك، انا مو اريانا. كل القصه انه قولي لي كيف صار معك هذا الموبايل؟ ما بعرف كيف صار معي. كل الطريق عم يرن وانا مفكره انه لواحد من الركاب. دققت لاعرف وين عم بيرن، دورت بالشنطه عم طلع جواتها. تفضل. إذا أريانا ما هربت وين لكان؟ ليش ما منفكر بكوستيا؟ لا تجيب لي سيرته. أريانا بتشكل تهديد كبير إله. إذا بدنا نفكر بشكل منطقي فهو خطفها وتخلص من الموبايل مشان يضيعنا. طيب هو ليش ما وقفها من لما عرف إنها كشفته؟ ما لحق. المهم هلأ لازم نعرف وين ممكن يكون محتجزها. ما عندي فكرة. إذا بصير معها شيء أنا رح خلص روق، ما رح يصير لها شيء. رح ندور عليهم. الليلي كيف راسك؟ عم يوجعك؟ كيف عرفتي اني وراء انهيار البرج؟ من تقرير جايلينا. ووينه؟ أعطيته لميخائيل. ما في مشكلة. بما انك معي راقبته بإيدي. بشك بهالشي. آخر همه يعرف عني شي هلأ. أنا حكيت له عن كل علاقتي بستاس وهو قلعني وما عاد بده يشوفني. شو؟ أنا كمان رح تقتلني؟ مستحيل. لا، ما رح أقتلك بنوب. رح تموتي لحالك. هذا الأبو بعيد وما حدا رح يسمعك. بصراحة امبارح الصبح السيد كوستيا كان هون بعد راح على الشغل وما عاد شفته أبدا. طيب شفتي هي المرة هون شي؟ لا أبدا ما شفتها. ماشي. بتعرفي هو وين ممكن يكون؟ ما عندي فكرة بنوب. ما بعرف شي عن شغله أبدا. أنا مجرد موظفة هون. ما في مشكلة. ما في حدا جوا. شكراً كتير إلك. أهلا وسهلا. حط لي مراقبة هون. بركي رجع على البيت لياخد شي. مفهوم. شو صار؟ جينا على بيته بس ما لقيناه هون. طيب انت شوف شو المناسب وتصرف. شكله كوستيا هرب. الشباب هلا عم يراقبوا بيته والشركة كمان. حتى بطاقاته ما فينا نعمل شي غير ننطر. وأنا يلي قضيت حياتي مفكره صديقي. هي الصورة وين؟ عند أمه يمكن ببوغروفسك. وين بالضبط فيك تقلي؟ ما بذكر بنوب، رحنا مرة بس. يلينا ليش لا؟ غالبا نحن بنفس المكان. تعي.
لحظة، أنت استنيني هون، أنا رح شوف إذا في حدا ولا لا. بافل، بدي اجي معك. الو كوستيا، انا جورج. عم دق لك في عالم غريبه دخلت على بيت اهلك. مو شكلهم شحادين ومعهم سياره كمان، ليكونوا من قرايبينك ونسيانين المفاتيح. اذا بدك بعطيهم النسخه يلي معي. قلت لي كيف شكلهم؟ شاب اشقراني شكله رياضي ومعه صبيه شعرها غامق وكتير نحيفه. قل لي شو عمل؟ مين هدول؟ انت بتعرفهم ولا شو؟ قل لي. ايه طبعا جورج، هدول اولاد اخي بعرفهم. الظاهر حاطين عينهم ياخذوا حصه من البيت، مع انه اخي اخذ حصته ووزع لهم اياها. ايه شو رايك؟ سلط عليهم الشرطه يعني؟ لا اصحك، ما في داعي تخبر الشرطه، بس انت جرب خوفهم بطريقتك، بتخيل بكفي. ماشي اتفقنا. الله معك. لو سمحت، حابب اسألك على اسم مطعم قريب من هون. أي مطعم هذا؟ مطعم السكة. ما في هون مطعم بهالاسم. شكرا لك. العفو. لازمك شي مساعدة؟ لا شكرا، خلصت. يعطيك العافية. لوين فايتين؟ ورجوني عرض كتافكم قبل ما اعوزكم. ركبوا سيارتكم وروحوا من هون. ما بدي اعيد بيت برا، يلا خلينا تحركوا. نحل القصة برواق. طول بالك. انقلعوا من هون، ما بدنا نحل شيء. حرك لي رجليك لا تخليني اذيك. ماشي خلص بحاكي له بخبرك. لو سمحت ممكن دقيقة؟ عم تحاكيني؟ ايه، بتقدر تعطيني احكي تليفون من عند حضرتك؟ نسيت موبايلي بالبيت، بدفع لك. طيب ما في مشكلة. شكرا لك. الو؟ لاريسا، انا كوستيا. حدا سأل عني؟ اجوا كم زلمه من الصبح بكير لهون وسألوا عنك، انت منيح يا بيك؟ ايه منيح. خلصت حكي؟ ايه يسلموا ايديك. ولا يهمك. عفوا، بعرف انه غريبة شوي، بس يا ترى بتقدر تبيعني موبايلك؟ كتير لازمني. بس موبايلي مو رخيص ابدا. ما في مشكلة. قديش بتريد؟ قديش حقه؟ لو سمحت اهدى شوي وخلينا نحكي. انت ما بتفهم؟ ما عم اقول لك هوينا انت وياها؟ احسن ما فضي هي براسكم. طيب على القليل شيل هالبارودة من ايدك لا بقى. تحكي ولا كلمة، بكبسة واحدة مستقبلك كله بروحه. عم ندور على بنت بهالبيت، وإذا ما لحقناها يمكن يصير لها شيء. بلاها هالحركات القرعة، ورجيني عرض كتافك انت وياه. لك انت شو؟ في بنت هون حياتها بخطر ومفارقة معك؟ هي بنت هي عاشت 1000 رصاص، من سنة ما حدا اجى لهون. اسمع لألا، شفت؟ يلا افتح الباب ولا بدك تنسجن بتهمة التضليل. ما في حدا هون. ما قلت لك ما في حدا؟ بجوز شي قطة مرقت، بس الصوت كان قوي. بجوز وقعت لشي غراض. البيت فاضي تماما.
أريانا تحملي. مي مي، جيب لها مي. العمى هي مربطة. خلص لا تخافي. كوستيا قاتل. بعرف. تعالي فك لك ايديكي. يلينا بترجاكي سامحيني. خلص لا تفكري بهالشي هلا. يلينا رح تسامحيني. مو أنا اللي بحقد، شبك. أريانا بافل. نعم. لقيناها الحمد لله. لحقناها بآخر لحظة. بنتي طمنيني، كيف هلأ؟ يمكن صاير معها ارتجاج بالدماغ لأنه ضاربها على راسها. رح ناخدها على المشفى هلا. إن شاء الله ما تكون تأذت كتير. قدرت تلاقي كوستيا؟ للأسف لا، لسه ما في خبر. حاولوا يراقبوه عن طريق الموبايل، بس طلع متخلص من موبايله كمان. يلينا بترجاكي خليكي بجنبها وخبريني بكل شي عن حالتها. ما تقلق، ما رح أتركها بنوب. ممكن أعرف عنوان المستشفى؟ مو بعيد من هون، امشي ورانا. تعالي معي. غبي. بنك موسكو ستروين فيست للخدمات المصرفية. إذا كنت من عملاء المصرف أدخل رقم التحويل الخاص وسيتم تحويل الاتصال تلقائياً. ألو، مين معي؟ مرحبا. إذا بتريدي أنا كوستيا أليكسيفيتش، عميل بالبنك. لو سمحتي أعطيني المدير. بعتذر منك أستاذ، بس حالياً المدير مشغول. اطلب خدمة التحكم لو سمحت. أي خدمة تحكم بدي أطلب يا غبية؟ لك أنا عميل عندكم، عم تفهمي علي ولا لا؟ خلي المدير يحاكيني فوراً. دقيقة لو سمحت. ألو، أهلين سيد كوستيا، صباح الخير. بعتذر إني خليتك تنطر. مو مشكلة، بس أنا إلي شوي عم حاول فوت على حسابي، بس العملية معلقة كأنه ضروري حول مصاري من حسابي. ممكن تشوف لي شو الوضع لو سمحت؟ لا تاكل هم، أعطيني دقيقة ورح أشوف لك إياها. إيه خود راحتك، ما في مشكلة. بعتذر مرة تانية لأنه نطرتك، بس توقيعك الإلكتروني ملغي بشكل نهائي من عنا. ما بعرف السبب طبعاً. لواطي. تفضلي. شكراً إلك. بافل، بتشكرك على وقفتك جنبي. بالحقيقة أنت الشخص الوحيد يلي وثقت فيني وصدقتني. أحياناً كنت حس إنه حتى أمي أنا شفت هالشي بعيونك من وقت ما التقينا.
شوكة. ليش اخترتي شوكة يعني؟ هيك لأنه أنا بدي شوكة. والله؟ ماشي، خليها تكون شوكة. هلأ دورك أنتي. طيب أنا رح أقول ملاك. آخر حرف هو الكاف. هاتي لأشوف، أعطيني كلمة بحرف الكاف. يلا فكري. طيب. كاميرا. شطورة. كاميرا. هلأ صار دوري. كلمة بحرف الألف. خلينا نقول اسوارة. أنت لازم اهدي يا روحي، عم نلعب. تعالي معي، تعالي لا تخافي يا روحي، قومي. ركني عم توجعني. لوين آخذني؟ فوت. مرافقينك عم يلاحقوني صديقي. عم تدور علي شي؟ شو لسه بدك مني؟ يلا ارجع لورا، اقعد ورا الطاولة وما تعترض. ليزا حبيبتي لا تخافي، كل شي رح يكون منيح. قلت كل شي رح يكون منيح. شو بدك كوستيا؟ شفتي لي جدو قديش شاطر؟ شاطر، بده يفوت بالشغل فوراً بدون مقدمات، ما بده يعذبني. أنا بدي إياك تحول لي وفوراً مصاري الشركة على الحساب يلي رح أقول لك عليه. رح حول لك يلي بدك إياه، بعدها بتطلع من هون وما عاد تورجيني خلقتك، تترك ليزا وتختفي من حياتنا. لا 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 لا، ما عاد صدقك بنوب. ليش أنا في شي مرة كذبت عليك؟ أنت مسحت الأراضي فيني. 20 سنة عم نبني بهالشركة وأنت شلت كل شي وسلمته لابنك هالمغرور الواطي، وهو كان بده يطلعني على الحديدة. شوفي كوستيا، شو هالشي السيء يلي صاير؟ ما في شي سيء، روق ولا تخاف أبداً. لكن ليه جبتني لهون؟ بدي أحكي معك برواق، هيك بلا ما حدا يزعجنا. كان فيك تطلب موعد من سكرتيرتي. أنت زودتها كتير. شو تفضلت؟ هاي شركتي أنا، حطيت عمري فيها. كل حدا بيعيش على طريقته. عن جد. لهيك أنا آسف، كل حدا بيعيش بطريقته. يلا خلصني. حول المصاري ميخائيل. جدو. ماشي، رح أعمل كل شي بتقول عليه. هي سيارة كوستيا. شو عم تعمل هون؟ هو عايش؟ ايه، مغمى عليه. اطلبي الشرطة والإسعاف ولا تبعدي عن هون. جاهزين؟ كتير منيح. كوستيا، إذا بتريد اتركها لليزا بقى، وبوعدك إني ما رح دق للشرطة. رح أتركها صديقي، رح أتركها، بس أكيد مو هلأ. بالأول لازم أكون بمكان آمن. رح تبقى معي كضمان. انت بتعرف منيح اني ما رح خليك تاخدها. اصحى على حالك بقى، شو عم تخبص انت؟ تطلع من المكتب بقتلها فورا، عم تفهم؟ لا تجربني، ما عندي شي أخسره. جدو. بعدي
بعدي. شو بدك منها؟ ما عاد بدي شي. اتركها. لا بترجاك اتركها. هلا ما بقدر اتركها بنوب. بدك تتركها. أنا ما رح خليك تاخدها. جدو قلت لك لا تطلع من المكتب. ليزا استني. بكفي كوستيا. فوت لجوا. إذا بيصير لي شي بدي جيبك حتى لو كنت تحت الأرض. فوت وسكر وراك. ماما حبيبتي بعدي بترجاك اتركها. بعدي عن طريقي، ما رح يصير لها شي بوعدك، بس خليني روح. كوستيا بترجاك اتركها، خدني أنا معك. بعرف إنك قتلته لستاس لأنه ببساطة ظلمت كتير، وعمي كان السبب. انجبرت تعمل هيك لأنك ما أخذت حقك بالشركة. أنت وأنا وستاس كنا ألعاب بين إيديه، كان عم يحركنا مثل ما بده. ليزا ما تشيل عينك عنه أبداً. صار لكم شي؟ ليزا، يلينا أمك تصاوبت، اطلبي الإسعاف. يلا تحركوا. رصاصة بتجويف البطن مع نزيف داخلي حاد. احتمال تكون الأعضاء الداخلية مصابة. لوين ناخدها؟ جيبوه على المستشفى المركزي فورا. ماشي. لوين أخدينا؟ على أودينة سوف المركزي. ماشي. هذا أقرب مشفى. بدي أطلع معك. لوين بدك تطلعي؟ هالمرة بتكون أمي وبدي أروح معها. طيب ماشي، اطلعي مع الشوفير. يلا روحي. حضرت لك كل التقارير تبع جايلينا. بكرة بتنزلها بكل وسائل الإعلام كخبر عاجل. جايلينا يرمينا ما دخل بالانهيار. لازم هالحكي يوصل لعامة الناس بالتفاصيل والأدلة. المحامين تواصلوا مع مكتب المدعي العام لهيك تصرف. سامحني، كان لازم اسمعك من وقتها. بتمنى كوستيا يتحاسب على كل شي عمله. ما دخل كوستيا بشي. كوستيا كان مجرد تابع إلي. ستاس كان ابني. الحق علي. أنا المذنب بكل شي. جبتي التحاليل؟ موجودين هون، ورجيني فيك إياهم. تطلع عليهم. هاتي إذا لشوف. بدك أي شيء خبرني. ماشي. فهمتي خطة العلاج؟ إيه فهمانة عليك. تمام. كيف صارت؟ ما بعرف، ما عم يقولوا لي شي بالمرة. رح تكون منيحة، لا تخافي. خلص اهدي وارتاحي. تعالي نقعد هون، تعي نقعد هون، يلا. بتعرف بشو عم فكر؟ بشو؟ إنه ما كان في شي منيح بحياتها. فقر وذل. معقولة أقدر أعوضها عن كل هالعذاب؟ طبعاً بتقدري، لا تخافي. شو الوضع؟ هلأ نقلناها على الإنعاش. مدام لا تخافي، بعد أي عملية نحن عادة بننقل المريض على الإنعاش. حالتها هلأ مستقرة. طيب دكتور، لو سمحت فيني شوفها؟ اليوم ما رح تقدري تشوفيها لأنها لساتها تحت تأثير البنج. بكرة الصبح بتقدري. شكراً لك. العفو. شكراً كتير دكتور. عليها العافية. ارتحتي هلأ؟ فكرت بكل شي. كنت بعرف إنه أول متهمة رح تكون هي. ومين هي؟ أنا قصدي مرته، يلينا باكروفيسكيا.
هن انفصلوا وقتها بطريقة بشعة، وفي عندهم بنت صغيرة. هي البنت كانت رح تورث كل شي من ميخائيل. فقررت انك تستغل هالشي. ايه، هيك قررت بوقتها. فعملت خطة. أنا رحت لعندها لحتى أطلب منها تخلي ميخائيل يشوف حفيدته. كانت حجة كتير قوية. صباح الخير يا لينا، ممكن نحكي شوي؟ أوكي تفضل. وقتها أنا سرقت الشال تبعها. هي شركتي أنا. ستاس أنت هون؟ ستاس طيب كيف خليت يلينا تجي لعندك على المشروع؟ الموضوع كان سهل كتير. بعت لها رسالة من موبايل استاس، وبعد ما بعت لها إياها حذفتها فوراً، وحطيت رقمها بقائمة الحظر مشان ما تقدر تدق له لاستاس. شو فيني اقول لك كوستيا؟ اعتراف واضح من القلب. ايه صح، رح يكون موجوع. خطوة ذكية من حضرتك. بعرف. وبهالحالة ممكن تخفف العقوبة. أريانا، ميخائيل؟ كيف لقيتني؟ ما كانت صعبة علي. هدول لإلك. شكراً إلك، عذبت حالك. حاسس إنه ما كملنا حديثنا. اجيت أطلب منك نرجع مثل الأول. لو سمحتي بدي إياك تكوني جنبي على طول. رح تقدر تسامحني؟ أنا سامحتك. لا تطلع فيني، أنا كتير بشعة هلأ. أريانا، طلعي فيني لأشوف. أنت كتير حلوة لدرجة ما بتتخيليها. أنا بحبك. ماما شوفيني أنا مثل الفراشات. أنت ملكة الفراشات. تيتي أنت شفتي البالونات اللي معي قديشهم حلوين؟ يا روحي انت احلى اميره. ما بردت؟ لا حبيبتي ماني بردانه، ما في داعي. ولو حطي شوي. شكرا. مرتاحة؟ ايه مرتاحه يا روحي. طيب أنا رح أروح حط هدول. بافل حطهم بالمزهرية لو ماشي. سمحت. حاضر مولاتي، ليش أنا بقدر خالف أوامرك؟ بيقولوا انه البوسه بتطول العمر، ما هيك؟ نحن هنا شباب. هذا شغل المحل تبعي، الطعمه بتشهي القلب. ما عنا شك. ماني شايفه ميخائيل. إذا جده ليكن. مرحبا للكل. خلونا نحتفل سوا، تفضلوا. حبيباتي شو حلوين.